إستما دايتما إيمان ناين نتبادو تينوغ اليوتيوب أكليني غيقضان دوا السفن لي غديويغ ستوتلايت نتا هربت ف يطدصا ديال النازيط د قال تمسيت فولي النوالاني ولو سنين تمسيت نتبادو التمازيغت ولا غماس يصدرارن ولا كله واللي ولانين ما يتعلقنش غميسم هذا توسنا يمسين نتوسنا تزوري تمغربيت نيغ تي ومورن مزرمز من افريقيا سماوك يتعلقن ستمازيغت منيغ تحيل يات الشركة نغد يتختلي يتكلف نسا تسكاري صدرارن ما يساروتن نغد شركة الإنتاج سوسيتي دو برودكسيون يساروتن غماسن لي سميتو لي سكرن لي زيكيزن غي كادا اللي غاتسكار غماسن تا وسنا تسكلا تنامرت راه يسكرن تسببت تبعا كيس أقارض وكار ما كيس تبعا هاد السلك من تبرات نتزوري نغد نتسكلا يوسوير داس تسلك من وقدود دات تيلي غسوير لي كانوينت غير نفتحيل يات غير نفتحيل يات الشركان الإنتاج نغد نتات تبادل التمازيغت يوسارو كيس كرامراو نغد 30 كرامراو تسديت 30 حلقة تسميس أغبالو تيويتيد فيها ونازور أمقران يا ونازور أمغار واللي سرسن أزرون الواسيس نتزوري من الروايس تمدياز ترارت تمازيغ نسوس التيغان دون مغور دداس من الروايس إقلين ومتان الرئيس الحاج بلعيد وبريك ندى به غوانا نهدو باب نتا لغاتي نمي منين دلا رياح يميمن ديوالي وندرانين نيغ مدناد وروت نخرانت كرايت أدفن ما فبنون تدرت ونمغورا ونزورا دمقور تملا نربي فلاس لي يموتن نغد لي تيوي تمتنت غا يفض تزط تماض دكومرا وتسموس الميلادي نغد 1945 ميلادي اللي غيادي كا إيكين تمضين وسكواس أختو درتنس نيغ أركازات ديوينا غد مدنا ذكرى ودات تسلي السيلة ولا يطاف كرا نتزدايت
الحاج بالعيد. كي وصفخت غماس الكل اللي وريه غماس نتا لوحتينو الفيسبوك سبلعيد نتا لا يعقوب شكون وريقي الحاج بالعيد اللي نسن فلاس ورتنسن ورتيد نوفا، ولكن نسن فلاس ما يقول غدار يفقرن يماروت النخ يفقرن يوسرن اللي دنوفا مدن لي فلاس 3 سنين دوي اللي تسولي في الغيم حضار نحن غي قابا الضاج الراجل العربي الجرار تاع الحمر بيه اللي يموت هو يموت نقولو بالضاج واللي يموت بلا هو 2093. الرئيس العربي يموت غير السبعينات. الرئيس أحمد غشي حتى التوري يموت في السبعينات. يتوخت الروايس وموراك يموت في السبعينات. الحاج بن يحيى وزناغد حتى نتا كلهم بدناد وفند الحاج بالعيد. واخا إلا نولي غماس العمرز واخا ورقدان واخا ورلين غيا العمر نيغ وفانتي لا نقول لي ديست بقرني غير غدار الباشا القلاوي غنراكش بغيت لي بالبهرات لا تزدايت قماس الباشا القلاوي ماشي التهامي قماس حمو القلاوي اي الاموت لا تزدايت نتا امي سوالا الباشا القلاوي التهامي. القضيه نغيلي غلي حواش دغيلي رورني اللي بدنتني مدنا نصرف على الكارا نغد الفولكلور. واخا البعض يرومين في كان الوقت فرنساويين في كان الوقت تزوريان الا ما لقيتني سكرنق اشنو بشنس دي شنو بشنس في تزوري من الروايس يلي ما فلاس نوران واخا وليت تفهم اماكن ولا اماكن ولا يوليو ندرانين غماس نمان. المهم وران فلاس وكار لي فلاس نورورين اي تمازيرت ني غويد وسينا غد 3 يعقوب سخرنا غليش انا نعدو ورتيت كاع يوين دمدن وردارسن اللي تزدايت توتلايت نغد لكنا غيك لي سوالنا يتوانو نعدو اول ندو بعقيل غاتي زنيت كيسيا توكت ناحية نغير غيك لي سوالن غايت اقليم تزنيت وحدوتن غير قرني غاك دني حاك اركي ديح الجنطة غيك لي سوالنا يتونزي تفراوس ديدو بعقيل يدو قرسموكت المهم يدو بعقيل نيتان دغيك لي سوالن ايت سياد تخدرنن غماس اللي قليم تزنيت نغم دنادي وين غدي يباس الحاج بالعيد ما تاغون تعقلني غير الحاج بالعيد غماس 1800 وكراو 30 غير كامية و 668 ما بين 106 تيمي ضد صديسيس وكواسن ناض تيمي ضد التاميس وكواسن غماس نتو درتنس ما يعقلني باس باش داخل فلاسي قال الأخبار دما يعقل يباسي سايكسا ورسيت حتى الحاج بالعيد غير لي كارتا يسا ورتي كي غوانو نعدو ريك السدريت ونو نعدو لي غير مزي ربما يزدي كروسان دروسنين نتا يسا غي يعجلين لنا ما غراسو نزي يكاسول منا ولا مواضيع منا ولا الكيلومترات كان غير يعجلين دوانو نعدو اوين غد الرئيس مبارك كيما مبارك ديوين دينا اختي يسغني لا مبارك بو الحسن العربي الجرار السي محمد بو باكر الرئيس مولاي محمد قوقلود الرئيس حماد قوقلود الرئيس مولاي علي الصويري كل الربيع اللي قران الحاج بالعيد ينا يقول لي الرئيس العربي الجرار تي محمد نكنين كاع الربيع تصديست
الروايس ورجو دارسنت ليا تربيعتي كان قارة يموني إيغان ترسميت أربدا قرون غاري دواني غران ماني ديغن ما كارن جلسني غدار القراورن يسي تميكيري ما كارن كيز مولاي محمد الحسن ساسبو إما كارن كيز يقلن الحاج محمد بن هيود زناغت إما كارن كيز زموراكم راكي مزي إما كارن كيز ديال توختنا الروايس الحاج بالعيد مني غيرو الغوانو نعدو وليت زرينين وسينا غدو غيد تزروال تسخرنا كيس المقر نرمى الناس نرمان سيدي أحمد وموسى كان نرمان سيدي علي بن ناصر علي بن ناصر يقاقو حمر وريقي وتزروالت علي بن ناصر عرف التنين رمان سيدي علي بن ناصر يقال مريد من سيدي أحمد وموسى يقا القائد الجيوش المملكة السملالية علي بن ناصر الرميان ما معنى الرما كاد الرماية كاتنا النشان البرج اللي سكرنا لقبت سيدي أحمد وموسى واللي قلينيان فينا غكودنا لقلين القلاع يقدار الحصون اللي علانين القشالي العدو أرسكرنا جيسنا حتى برج المراقبة العدو هو لا سوس كنا راسن تيني الرمان سيدي علي بن ناصر ويقال الرمان سيدي أحمد وموسى عرب واللي سوى اللي الدرجة المغرب راسن تيني ولاد سيدي أحمد وموسى نكوني راسن تيني الرمان سيدي علي بن ناصر غدي هي كنتين رسكرني العدد المسائل الأنشطة رسكرني الرماية وين اللي تعودنا دي سني تكون الحاج بالعيد دارت كانت النيشان لو شرط كانت ناس تكرمين صدارات تلقان الزناد تا المريتات تلقان غير اسمو قلنا الزناد لو شرط ماني رايو تاري تعيان ولا ريك كتيزبل نيغ غوين ذرين كان اشكو المقدمين نسنورة تلقان تزروالد انما تزروالد احمد وموسى ديال توقت الاولياء اللي ما لهم من بركة اللي خاوت تسن الرياضة تنمت الجمباز داري مزيغن راسن التنين البركة سيدي أحمد وموسى تنيس قلاب نتا تتنير الظلم باش يزدن ضرطة تاسنيس كارنار تنين تفتا يا سيدي أحمد وموسى يا سيدي علي بن نصر يا الوالدين يا الصالحين تنتنيس تا من بعد طورلوق تسنمدن إز رياضة الجمباز إز التدريب التمرين كاسني جعلنا اللي أثناء كيسني سكرن اللي غاسكرن الرياضة يعني تا كارا غيكا تسانس الرياضة الجمباز نيغ زرين الرما غوانو نعدو ورقيس خاين نقولو ليه خسخر غويض غل فيلم ورقيس لأن السبعينات الستينات الرمات تاسين تروى اللي في الوالدين ولوري الطفل باباس في المثل واللي موت دروس المؤونة د المعيش توري الطفل والطفل مساتيد سبوتوين يدرس فلاس الحال مسكين يخكي سني كرايمي سنغاسا قوري السنر تطاوين حاج بالعيد وفانتي دارس وطلع وات أوينت نيغ المقدمينها ونقولو غير الشرفة إلا ما كان نقول حز إلا ما كان فعلا الجحيفة كان الشرفة نزروالد إلا ما كيسني يكان يحيحي إلا ما كان الأغلبية تلقان أيت الحز راك تينين لاصل نص مكايا وين غدا أيت حمر ولاد بنت المهم مركسن وكل مقدمة نتا شكاتينين هاتي البركة أحمد وموسى أيان انت لا علاقة مدن درس المعتقد الأولياء البركة نصن أرسنا كان أرسخرني العدد المسائل أرتدون وكان توريس تقر تزروالت ولا تقر أرخلو كان المغرب أرسخرني حواش من جميع المناطق استعربت ولا تمازيغت ولا تير الأطلس ولا تير الريف ولا أي أحواش العادات أرتدرس منا وتلهضايا الساني فلان الحرير اللي نيت لسان الروايس اللي مزنين كاتين الحاج بلا دارتني سلسة الدراري اللي مزنين بضاج العربي الجراس مولاي علي الصويري محمد وابو بكر تلقاني فلان الحرير تشامير الفراجية مليلت يفلان الحرير نزدوار نغيو أو قلنو ويا بيك سنسرسن سالونا داريس دار أرنا كنت تلقان تاي إلى 40 جرار تدغوين تاون زان نقرت ليه وقلني ضربه إذن غي ودارت لي العلاقة الشريف نزروالت ولا القبط نزروالت ولا كلو غير نسكرن سكرنا عليش المواعيد الإرشاد لا علاقة بفن الروايس مايا رتي يغرات الحاج بالعيد غماني ريت اتصل كيسكري كلين دمسيري ريت كالزوايا
أريتك الأضرحة، أريتك المواسم الدينية، أريتك المدارس العتيقة، أريسقسها، أريسقسها خوارس الدين، أريسقسها العدد المسائل، أرقس نتي الطمز، يغرى بدائع الزهرة تيني بدرت غير القصيدة، يغرى أريس بقول كيقولو سكرن، الجول نولي كانين يدبوشلو بشغل إيرا الحرف تاع الناس تيسن، ني غيمون دغوي، راس نصوب العواد من بعد يتعلم، مباركو بولا يحسن، وريزدي غوانو نعدو، سكرنا غير الرئيس مبارك، يا الرئيس البشير وسنا ماني اختي وين، متى البشير الرئيس العربي نجرات يمون دي السمس كلو فوين، نتا ولا سي محمد بن بكر، ولا مولاي علي الصويري، ولا بداج، كلهم زين. مبارك بولا حسن الى الفارق نسينا غير حتى نطيب بزاف الحاج بلعيد، الحاج بلعيد اكبرهم سنا، اذا مبارك بولا حسن حتى نطيب كدري هي كدرما، قدرعي كدرما هي اسمك غوي ورزيغ غوانو نعدو زدغريخ تزروال تلقانا عايز يفران الاطلس الصغيره صلاصل، إلى ديال التوقت التناقضات، ولتباش الحاج بلعيد طاف عيشه، قماش ولقيت طلب عليه لا عليه، تمغرتنا على تخرفص ناس الحاج بلعيد في اعلان يسجل في الحاج بلعيد اشكو سين طباصله الا الحاج بلعيد نتوتمين سين نسوس وين توتمين يعني لا خصو يوجد، وهي ورقيس لا مرقان محمد نسينا وكرنا سكران الطلبه خلو غلخر الستينات دلول السبعينات، واش كان الطالب يرد درسي سكر بلاحتو غادي تبدل قسمس لان الثانيه هو استاذ جامعي ربما وري غادي تبدل قسمس ان محمد نتا يتيوين واش كان الدرس الا يس اللي غيبدر لاهل المقماس لاهل علي ختو تمين الناس جاو نفوس نسولا تاك شولت نسولا غون سورا كان ربي الشيطان تسخير تفعل الطرق تجو قرط خشنت كرامود يويد فتو تمين وكان تما في كل استرغان لاهل علي نسن النيغ الحاج بالعيد يقاس مري وريقهم ليل وين غدو ويدا الدري يشهبون، اذا الا غير نكرا في نفسي يعقوب قصاد نكرا الدريان الشريفان الا غير نكرا النيغ ورلين غيو المكان مباركو بولحسن غير كليس نيغي كدر هي النقطة مباركو بولحسن بارع في الرباب، الرباب اللي لا يدار الحاج بالعيد كراض الكيش الا كيش وين سنتا الا كيش وين مباركو بولحسن دوين بوجمعة راج بوجمعة حتى نتا ني غيد اغي غلط نمدنا اللي خسكرنا القضية اراختيني نانو نعدو ارقيسي تسال الحاج بالعيد لا علاقة يويند مباركو بولحسن يسلا غوانو نعدو لا علاقة يويند اتاي يسلا مي طفنا تاي الوقتان اتاي ريت اللي دان مغور يغا كل دار الدريوش ما يترين دار الدريوش كرا سول الدريوش اللي شويه دار لاباس ماشي الدريوش ورا تطفي نهائيا يطاف المفتول هاتي درتني تقصد هو تاي المفتول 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 كيسيلان يطاف فرموز المفتول يما المكركب دوخات الا دار ولي دار لاباس غاد كتسني هاد اللي ايوا انا اش كيدنكني نسكر اتاي لا قول اخت كما نسكر اسيدي نسكر البياص الكاتريم انا غير الكاتريم ما خطفني إسيان دنوفا كاين اللي الخمسينات الستينات السبعينات دارنا غيسيان إسيان التسكير الغنيم تيمزص الزكار قرطك جدا غماس وغمور وحانو كرات جدا تندارو غيوت نتوزون تنداري دارن يسو فلاس ترس تيجداني ترس فلاس نتو غنيم إيكرا غماس الزكار يترس فلاس وقرتي العادة فلاس سميدني عبان رجعات نطفنا رقان سكر تدروج إنما ساقلين غوغراب سكر تسكالا غادا إلا نوري لي الكاترين سكرنا غويط لانبا ما نختلا إلا القنديل اللي تفتيل تجعود دليدان أسيرقا لود مودان أرتسنوا مدن تيرمت غير سوسافو غير تيفوت وصافو لافيت إيوا ياتوك التناقضات الحاج بالعيد أبغار ونص ما نبغار يمغرن لي لا يغاكو دانكانتني يبلغن لان غوساكا يبلغن أيغاني مغارن نتندرت لي حتى تمغرت الحاج بالعيد غادي يسافر
تهلا غايت وانا نعدو ما يزدنا نعدو غي دوران يزد ما يسمى تزد العين ابراهيم وصالح العين ابراهيم وصالح يزدين دوانو نعدو ناويت نشقي كاع الفرق نقرا العين ابراهيم وصالح دي عجلين اللي شرانا غنانا هذيك السا الحاج بلايد هذيك السا غير عجلين النيغ يتوكت المسائل كاين متناقضة الحاج بلايد غربيع تصدست لنا 1938 اللي غدار سي زوج محمد نس 1938 اي قراني سجل يكلين غير يسجل في فرنسا يزوغيز دربيات يبدو ديسم يفلتنين ياكيد ورجوج يسرس دوزان اريت كاداري مغارن سميت من 38 ل 45 اريت تدوز اسردون نس دايرانس دليل الخيرات سوفاسي الكمية سوزلماض اريت كاداري مغارن سردون اردي تاوي الخير نس تستقبل رغيس تقدرنا اللي يقول لي يسكر اللي يقول لي نا الشهران اللي طافغا كودان لان العدد مغار بدرنا غودي مغار علي ذكرى القايد نغد الباشا يوزن تزرس ماتا القايدات ماتا الباشا ماتا مغارة مغار اللي سنير كانت نبلاغن القياد هاتي بدر القايد الحسن قولو يبدر القايد جرار عياد يبدر الباشا حمول القلاوي يبدر تهمي القلاوي يوقع يسو مشكل القايد كسيم ينزقان يوقع دو قلول يوقع توقت القياد الأعيان تزنيت يبدر تقولو يبدر مولاي الخليفة مولاي الحسن الخليفة نوقليد النخل الخليفة اللي تعين نغماس نتزنيت يبدر السي الحسين وقشوش نتزنيت يبدر السي الحسين قوقلو يبدر الحاج بلايد نتزنيت كلو غير كان الأعيان ختزنيت وغير ورتني دي جبدا المسلسل ولا يبدرت وغبالو يا بزاغ وردين بدنا تسكن خير المجهود الدون دار تروى نعميش الحاج الرئيس هاتي لنا مسا انت مال المرس نسبيطار المرس غماس نزنيت والدين دار تروى نعميش كاني بناين هيا نقيس نغل يوسفية والدين دار ويا ونس والدين دار سي الحسين بن يحيى اللي فلاسي سكن بحث اللي سيومز الإجازة ولا سيومز الدراسات العليا والدين دار كرال المجهود وتسكيرن ثلاث يعقوب لكني ححان أحوش ولوز لا علاقة بالحاج بلايد اللي سكر مدن الله يجازيكم بخير والنار أنا يسكر خيرا في تسكلا نغد توسنا تمازيغت يقتاري يقوى مزروي يقوين التاريخ يقوي وثائقي التسكر تتقن ادور ننتظر هاتي مدنا دار التظر غيك اللي ران واللي نولانين تماوست نتوسنا خت مازيرتنا هذا خسرت هاتي نعاون يودا ايوز